السلام عليكم سيداتي انساتي سادتي مشاهدينا قناة حسين راقي من كل انحاء العالم. نرحب بكم في قمة القمم، قمة الكروية بين المنتخب العراقي الى المنتخب الداعشي. الان مع زميلي عصام الشوالي. شكرا جزيلا للمعلق رؤوف خليف، والان ننتقل الى نشيد وطني منتخب الداعشي. الان نحن في الاستوديو ونشم رائحة غريبة. ما هذه الرائحة؟ غريبة يا حبيبي، غريبة. يحيون النشيد الوطني بكل الوسخ. انظر ابو سيفون، اعتقد هذا اللاعب ابو ديداش على يساره. نعم، يشبه سيفونا بالتأكيد بالتأكيد. الان ننتقل الى النشيد الوطني العراقي. كل الصمت يا حبيبي، كل الصمت كل والاحترام. القمة والارتفاع للمنتخب العراقي. يا سلام، انظر ابو قندره. يستهزئون طبعا يستهزئون. ما هذه اللحية، ما هذه اللحية؟ يونس محمود، همام طارق، ياسر قاسم، جسم المرام. والآن المنتخب أبو قنادر يحيي. تجهيزات لا يوجد للمنتخب العراقي. نعم، للظروف القاسية للمنتخب العراقي. ابو قندره. يحيى ابو سيفون، ابو قنادر، ما هذه الاسماء الغريبه؟ نعم، قلت لكم يشبه السيفونه يا عالم. نعم. يشبه السيفونه. انظر يا كل العنف يا حبيبي، كل العنف. ما هذا؟ حتى ما في هذا؟ السلام عنف يا ما هذا؟ حبيبي. القرد يمشي. يا سلام، ابو أبو سيفونه. سيفونة. نعم. كل نعم. الوسخ يا حبيبي، كل الوسخ. يحيون طبعا الحكم. الحكم ما جنسيته عصام؟ مجهول الهويه، لا نعرف من هو، من أين الان أتى. نقطة البداية. نعم، اوه. الان أوه، القرعة. أوه، داعشي، ننتقل الى أوه. القرعة. اوه يا العراق، ما انت كم انت مظلوم يا تحيز العراق. كبير يا حبيبي. كل الظلم يا حبيبي، كل الظلم. نعم، تحيز موجود. نقطة البداية ابو ظلم. قندرة. يلعب ابو جراب، يعطي كرة ابو جراب، يعطي كرة ابو قيطان. اوه. فاول المنتخب العراقي شيء اكيد. اين الحكم؟ اين الحكم؟ الله الله. ضرب الله لم يا لا سلام. ولك ماذا يعني لا يعطي فاول المنتخب العراقي. الله اكبر. كل الله الظلم، اكبر. كل الظلم المنتخب العراقي. والله ويا الوسخ الداعشين. والله الحكم نعرف، لا نعرف الحكم، نعرفه طبعا، عرفنا الحكم احنا شباب. متحيز كل التحيز للمنتخب الداعشي. ياسر قاسم ينفرد. ياسر أوه، قاسم، يلا. جسم مرام. يلا يا جسم جسم. مرام. يلا يا جسم. أوه. يلا يا جسم يونس. الله. فرصة ضائعة للمنتخب العراقي. الله لم تتم الفرحة، والله لم تتم الفرحة. جسم مرام يونس. يلعب اين منتخب الداعشي؟ ضاع والله. تمريرة خاطئة. أوه. كل الظلم، كل الظلم على المنتخب العراقي. والان العراقي يصمت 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 ويقول الله. ابو قندرة. الله يا المنتخب. مقطوعة. نعم. مقطوعة نعم. من المنتخب العراقي. أوه. جسم مرام ينفرد بقى. يلا. يا سلام. يلا يا جسم، يلا يا يونس. اوه. فرصة ضاعة جديدة. فرصة الآن ضاعت، انقطع فرصة ضاعت. البث يا مباشرة. برشا. يا سلام. نعم، لا، الله اكبر. لا يا حبيبي، ظلم. ظلم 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 على العراق، لم يتم الفرحة. ني متى يعيش العراق؟ اعتقد الحكم مرشي من قبل داعش. نعم، مرشي بكل تأكيد، بكل تأكيد مرشي. المنتخب لا، الداعشي حضرنا البث المباشر، يطردون انقطع كل العراقيين من لحظة. أرضهم. ابو سيفونه. ابو سيفونه، نعم. هلا ابو قيطان. ابو قيطان يلعب. تسديده قويه. وين؟ أوه، اوه، الحارس دوشي، بالمرصاد الحارس، كله. الحارس مرمى. طبعا المنتخب العراقي يلعب. يلعب الداعشي منتخب داعش. الوسخ، الداعشي الوسخ. يلا يا عراق، فرحنا يا عراق. خارج ارض الملعب. أوه. اوه، يحتسب الهدف. لا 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 يا حبيبي، لا. لا. لا يا الحكم، لا. حبيبي. لا يا الحكم، لا. الحكم كل التحيز وال طبعا، لا لا، طبعا كتلوب ريحة الحكم، والله كتلوب ريحتهم، والله انا اعرف. نقطة البداية بقى شوف. للمنتخب العراقي. اوه، ضرب متعمد يا اخي، ضرب متعمد. نعم، ضرب متعمد. اوه، ضد العراق. لماذا يا حكم؟ لماذا يا حكم؟ تسديدة خارج ارض الملعب. نرى جول. لا يا حبيبي، لا. الله، ما هذا؟ لا. المنتخب داعش 2-0 للمنتخب العراقي. انظر احتفاليتهم، انه العنف بحد ذاته يا حبيبي، كل العنف يا حبيبي. لا يا حكم، لا، حتى ما سبحوا حكم. انظر ماذا يهتفون يا قاطع الراس. وينك؟ نعم يا أوه، ابو غنادر يرفع. الان العراق يلعب الكرة. يلا يا عراق، فرحنا يا عراق. يلا يا نريد عراق. الفرحة، يلا الابتسامة. يا حبيبي. يونس. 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 نعم، نقول لكم. فرح العراقي يا يونس ابو ذنون. هو هذا يا نعم تبقى فرحة العراق، نعم، ضد داعشي الوسخ. يلعب ابو لحية القذرة. اعتقد. ابو سيفونه، ابو سيفونه. دفاعية واضحه. نعم جدا. قاسم، goal goal goal. لا الله، goal goal، نعم جول. داعشي، نعم، لا يصمد داعشي، لا يصمد الداعشي، نعم. انا اين انت يا حكم؟ اين انت؟ اعرفهم انا. تشاجر بينهم، تشاجر بينهم. نعم، هذا العراق، هذا العراق. انظر انظر الى منتخب داعش، يذهبون الحكم، انه يهددونه. ما هذا؟ ما رشوه، رشوه، انا اقول رشوه. يهددونه. اوه. امام الان الكاميرات. ما هذا؟ ما هذا؟ ما هذا؟ انظر ابو سيفونه ماذا يفعل له. يفعل، يقول اشنقك. اقتل العراقيين. نعم، هذا الداعشي، هذا الداعشي. تسديده. الله الله يا الحارس، الله يا الحارس. مبدعين العراق، كل الابداع والانتقال من المنتخب العراقي. ابو غيطان يلعب الكره الزاوية الى منتخب الداعشي. نعم، الداعشي يلعب الكره. يا سلام، حارس المرمى. ضربه ضربه، الله الله، ما هذا؟ لا يا حبيبي، لا. جول، لا لا نقبل. لا يا مظلوم العراق، والله مظلوم. ما هذا؟ الله يساعد الجماهير اللي يشوفون. اي والله، اي والله، الوسخين يحيون على العراق، الوسخين يحيون على العراق. ما هذا العراق؟ الحكم. الحكم، اوه، اللاعب العراقي يسقط على الارض. ماذا يقول الحكم؟ ماذا يقول الحكم؟ المنتخب العراقي. نعم، يضرب بطاقة صفراء اعتقد للمنتخب العراقي. الان تعود الى المنتخب العراقي، يسقط. ابو غنادر، ابو غنادر. ما هذا؟ ضربة جزاء، ضربة جزاء لمنتخب داعش. الله يا لا يجوز يا حكم، لا يجوز. الرشوة، نقول لكم قرط الأكيار أوف خليف، الرشوة، الرشوة موجودة لدى الحكم الداعشي. أعتقد أن الجماهير المنتخب. الله. ضربة، لا يجوز. ما هذا؟ ما هذا يا العراق؟ ماذا يحصل لك؟ نعم، احتفالات داعشية كبيرة بالنصر. نعم. 4-1. خلهم العراقيون الانجاز، خلينا نذبحهم، ما يفوزون علينا. ابو غنادر لا موجود، يا قندره، يا ابو غنادر. الحكم، ما هو دورك في هذه اللعبة يا حبيبي؟ نعم، الحكم مرشي، يشترون العراق بفلوسهم يا شباب. ندعي من الله ان يوفق المنتخب. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، كلنا قلوبنا مع العراق. ارضية ارضية، جس المرام. يلا. جس المرام يا الله يا يونس، الله يا جستن، فرح العراق. يعود المنتخب العراقي، يعود المنتخب العراقي. ما شوف الجمهور. اوه نعم، قلوبنا معكم، قلوبنا معكم، لا عليكم. اوه، 3 دقائق مضافه. يا الله يا الله، قلوبنا معكم. الكل الان تشاهد اللعبه، الكل الان قلوبها. بقيت 3 دقائق تفصلنا عن نهاية المباراة. نعم. تفصلنا عن كل ما هو يميزنا عن منتخب داعش. ربي يوفق العراق، ربي يوفق كل من في العراق. يا الله يا الله. همام همام، يلا يا همام. يلا يا ربي وفق كل يلا يا همام. وفق كل العراق يا الله. يونس محمود الى جس المرام. الى جس المرام، يلا. يا سلام. وفق العراق يا جسي، اخر دقائق يا جسي. يا سلام، اخر ضرب. يقولون بعض. جزاء، جزاء المنتخب العراقي، جزاء للمنتخب العراقي. اعتراضات كبيرة من منتخب داعش. انظر ما هذا الحارس. لا لا. دخلات كبيره. نعم، الداعش الوسخ انتهى يا شباب، الداعش الوسخ انتهى. نعم. جول، تعادل يا حبيبي، تعادل. بعدني قاعد على الكرسي، وقعت يا عراق. يا بعدني قاعد على الكرسي. ما هذا؟ ما هذا؟ العراق لم يبقى. اسمع اسمع، انا اصغينا ابو سيفان ماذا يقول؟ ابو سيفان ماذا يقول يا شباب؟ تبا لكم. نعم، انه اوه، طبعا الحارس حمل من ورا الاجوال يا شباب. 4 للكل يا حبيبي. نعم، ودقيقة تفصلنا، بقي ثواني. يا الله. انظر ما هذا ابو قندره. يا الله العراق. ياسر قاسم. نعم، ياسر قاسم ترى الى جستين، الى ياسر قاسم. يلا يا شباب. ياسر قاسم الى جستن مرام. جستن مرام. جستن، يونس محمود، يونس محمود، يونس محمود، يلا يا حبيبي. ماذا فعلتم؟ انتهت اللعبة بالفوز. ماذا يحصل؟ يا الله ما اوه انفجار كبير في ارض الملعب. نعم، يحيون العراق على رؤوس الداعشين. هذا العراق يبقى مرفوع للراس. نعم، رفعوا لعمكم يا عراق. يونس محمود. رفعوا عملكم يا عراق. يا عراق حبيبي، يا عراقي. وكل العالم يحلف بي.